وهيج صار عندنا. بصراحة هاي كلش طيبة، افكر اخليها بالمطعم. جربوها، الصوص مالته رهيب. شوية خل وشوية عصير ليمون، عسل، نخلطه، شطة حارة، barbecue sauce، مايونيز، شوية خردل، بابريكا وفلفل اسود ورشة ملح، ونخلطه وهيش يصير عندنا. عندي هنا صدر دجاج مقطع بهذا الحجم، وهاي مجموعة بهارات راح اكتبها جوا الفيديو، وملح، ونخلطها وهيش يصير عندنا. نسوي التمن، نخلي تمن محمود، نغسله وننقعه فد نص ساعة. زيت، نخلي التمن وننزل عليه المي، وهسه نخليه على نار كلش عالية بس ينشف المي. بس نشف المي نقلبه شوية ونغطيه ونخليه على نار كلش ضعيفة. بيض، طحين وبقسم، والطحين والبقسم نخلي عليها بهارات نفس بهارات الدجاج وملح. أول شي بالطحين، بالبيض وبالبقسم، وهسه نروح نقليها. هسه نجيب الدجاج ونخليه بالصوص. هسه نخلي التمن.